Salam alaikum. Donc aujourd'hui on se retrouvera pour une nouvelle vidéo la révolution industrielle, la deuxième et la troisième et la quatrième révolution industrielle. C'est la suite de la dernière vidéo de la première révolution industrielle. Donc c'était la dernière vidéo pour moi, mais on espère qu'on a des autres vidéos. Malheureusement il y a des contraintes l'équilibrage la vie professionnelle ou les engagements, les empêchements ou la préparation des vidéos. Le concept les idées des vidéos scientifiques ou là le côté de learning, ça demande préparation, mais des make-up ou des lives sur le téléphone ou dans le donc on va voir inchallah. Sur la vidéo, sur le contenu ديالها. Donc باش ما نطولش عليكم, allez parti على بركة الله. Donc, pour la première vidéo, parce que dans la première révolution industrielle, ما كناش نقدروا نهضروا عليها بلا ما نهضروا على des personnes اللي كان عندهم امباكت ديريكت على la première révolution industrielle اللي كان هو جانكاي وكان ابراهام داربي وكان جيمس وات اللي لا كري la première moteur à vapeur. Le principe اللي غنشوفوه مع la deuxième révolution industrielle كاينين هما des personnes اللي كان عندهم امباكت وكان عندهم انفلونس على هاد la révolution industrielle ولا نقدروا نقولوا هما les personnes clés ديال la deuxième révolution industrielle اللي هو فريدريك تايلور و بعدو اوريفورد et après la تايسي اونو. هاد لي بيرسون هادو كيتا كانت المهم هذاك غنذكر. المهم هاد لي بيرسون هادو هما اللي كان عندهم امباكت ديريكت على لا دوزيام ريفولوسيون اندستريال. دونك على بركه الله. La première personne اللي غنهضروا عليه هو فريدريك تايلور. لو فريدريك تايلور جاب ان مانجمنت كيصابيل من بعد تايلوريزم وهو عاش ما بين 1856 jusqu'à 1915. فريدريك تايلور دار ان ديفيزيون دي تاش وهاد لا ديفيزيون ديفيز بار دو بارتي كاينه ديفيزيون هوريزونتال et ديفيزيون فيرتيكال. ديفيزيون هوريزونتال par rapport à la spécialisation, c'est-à-dire les personnes اللي تيديروا مثلا البولوناج غنشوفوه اوبيراتور تيدير البولوناج وتياخذ ليكسبيرتيز في هاد لا بارتي هادي. واحد تيدير الكولاج في التكستيل, واحد تيدير الديكوباج. يعني chaque personne تيدير ان تاش غيكون سبيسياليزي فيها. ميم سي كوتي ديال لا كونسيبسيون ولا تنشوف ان كونسيبتور غيكون تيدير لا كونسيبسيون. ان انجينيور تيدير الكالكول ميكانيك تاع الدعم ولا كيلكو سوا غيدير الكالكول في داك لا بارتي هذيك اللي تيميتريزيها وتيسبيسياليزي وهنا تيعطينا بارتي ديال ليكسبيرتيز. Deuxième partie هو la division verticale. Division verticale côté hiérarchique. يعني تنشوفوا دار une partie ديال l'opérationnel ولا l'exécuteur. Après middle management هما les personnes اللي تنشوفوهم des superviseurs في les entreprises. و top management هما les directeurs les managers ديال des entreprises. تعطى des fruits après في les organisations de travail. Après, la deuxième personne كان هو Ford اللي جاب البرانسيب ديال الفورديزم اللي كانت انوفاسيون ديال التايلوريزم وزاد 3 بوين كلي. لا بروميير بوين كلي هي لا ستاندارديزاسيون ديال لي برودوي سيمي فيني وخلاهم دي برودوي كي سون ايدونتيك. وهادشي تنشوفوه اكطوالمون في لوطوموبيل ولا تنشوفوه في لاغرو اليمونتير وكاع لي سيستيم تقريبا. سيتادير عندي مثلا ان كاس عندي فيكول تنلعب على لي برودوي سيمي فيني ديالها لي بيس مونتاج يكونوا ايدونتيك يكونوا سي لي ميم ما بين لي فيكول. تبقى واحد لا توش اللي تتبقى سولون لا دوموند كليون يعني تتكون بارتيكولير اما الكولور ديال الفيكول تقدر تكون شي اوبسيون تزاد مي لي برودوي افون تيكونوا ايدونتيك. ولكن تنشوفوا مثلا حتى في لي سيرفيس الا مشيتي درتي ان كوموند ديال بيتزا تلقى لا بات سي لا ميم و ديجا بريباري. باغ كونطخ شنو تيبقى لا ديفيرونس في لا غارنيتور. مي ماشي هذه هي البوين كلي اللي جا بها الفورديزم. لو بوين كلي ديال الفورديزم هو لو ترافاي لا سين. سيتادير من قبل كان عندنا لو سالاري كي سو ديبلاس par rapport au produit. C'est-à-dire qu'on a un workstation, un poste de travail, fait le produit, ou après qu'on a des équipes qui jouent le poste, aussi يخدموا. مثلا عندي تندير fabrication ديال véhicule, تيجي الميكانيسيان تيخدم في البوست دو travail, après تيجمع الباكتاج ديالو وتيمشي تيجي من بعد الكتريسيان عاوتاني تيدير لي طاش ديالو وتيمشي après تيجي عاوتاني الناس ديال البانتور وديروا البانتور اكسيتيرا après l'assisteur, le monteur et ainsi de suite. هاد لو travail هذا كان شويه ça consomme de temps يعني تيضيع في دي gaspillage. شنو دار الفورديزم خلا لو برودوي كي سو ديبلاس و لي بوست دو طرافاي سون فيكس. وهادو هما لي برانسيب اللي تنشوفوهم دابا اكطوال اللي تخدموا عليهم تخدموا بهم في لي زورغانيزاسيون اندستريال. Personne alors n'imaginait qu'il était possible de construire quelque chose d'aussi compliqué qu'une voiture avec 3000 pièces sur une simple ligne d'assemblage, jusqu'à ce que Ford y arrive.
Et la troisième des choses les حاولوا يديروا الفورديزم هي الموتيفاسيون دي سالاري ولاد في لي سالير ديال لي اوبيراتور ولا لي سالاري ديالهم. من بعد عندنا طويوتيزم مع تايسي اونو انجينيور جابونيز. هنا فين تشوفوا الانجينيور بدات تخلي دي طاج ديالها في لاندستري عاد ما بين 1912 جوسكا 1990. هاد لا بيرسون هذا جاب ان نوفيل ستركتور دو ترافاي. من بعد ما بين لي بوين اللي دار لهم دي زاميليوراسيون هما هي لا بوليفالونس ديال لي سالاريي ولا ديال لي اوبيراتور دو ترافاي. سيتادير كان عندنا ان بيرسون ان اوبيراتور اي كابابل دو ترافايي دو postes en amont et 2 postes en aval. En cas de l'absentisme, mais si on a un problème ou l'arrêt de la production. Le deuxième point اللي خدم عليها هي لو ترافاي اون ايكيب. لو ترافاي اون ايكيب حيت فاش نقول كان اون ايكيب ليكيب سي با ما عندهاش نفس لو سونس ولا المعنى ديال جروب. ان جروب ما تيكون واحد لونسومبل ديال لي بيرسون خدامين على ان بروجي ما عندهمش لي ليان بيناتهم وتنقولوا ان جروب دو ترافاي. باغ كونطخ فاش تيكون عندنا ليكيب غتكون ان ريغروبمون سيليكتيف بارابور لي كومبيتونس ديالهم. باغي يكون عندي واحد الكونطابل، باغي يكون عندي كوميرسيال، باغي يكون عندي واحد لوبيراسيونيل، باغي يكون عندي انجينيور في شي حال. دونك انا تنسيليكسيوني هاد ليكيب هادي بارابور لي كومبيتونس ديالو عندي وتنعطيهم ان ليدر. هاد ليدر اللي تيكون هو ريسبونسابل ديالهم وتيكون عندهم واحد لوبجيكتيف ان اوبجيكتيف كومون ما بين هاد ليكيب كامله خدام على ميم اوبجيكتيف. دونك هو اللي دار هاد لا نوسيون ديال ترافاي اون ايكيب في لي زورغانيزاسيون دو ترافاي. Après, le troisième point, il a essayé d'améliorer les quantités, l'autonomie. L'autonomie de travail, c'est-à-dire, من قبل كان à chaque fois يكونوا عندنا des problèmes في لالي تطلع عند الريسبونسابل ديالك عندي ان بروبليم عيط نقول له شوف مانتونونسيت عندي بروبليم وتبقى ديما تتبقى لي وما عندكش لي اوتونومي وما تقدرش تغياجير في دي سيتياسيون اللي تقدر انت عندك دي كومبيتونس بور رياجير. دونك هنا دار لوتونومي ودار ان فيش كي سابيل 8 دي سيتادير ليكيب ولات اوتونوم تقدر تغياجي وتقدر دير دي زاميليوراسيون وتقدر ديبلوكي لا سيتياسيون. وهنا كاين واحد لا نوسيون تري امبورطون هو الانجينيور اللي تيقول لك لا الا وقفتي مع ان انجينيور ولا سمعتي التليفون ديالو تيصوني عارف عنده ليكيب اوتونوم. المهم دابا غنهضروا على تخوازيام ريفوليسيون اندستريال اونتر بارونتيز. زعما هاد لا ريفوليسيون حتى هي الصقع. هاد لا تخوازيام كاين شي حوايج تيجي ويمشي وما تنعرفوهمش اللي فاش سببات والله خويا ما عرفناش سببات. المهم هاد لا تخوازيام ريفوليسيون اندستريال كانت تيقولوا اونتر بارونتيز ما بين 1980 و 1990 وجات بارابور زعما واحد لونسومبل ديال لي كوز اللي كانوا عندنا في هاد لا بيريود هادي. منهم كان عندنا الانترنت، بدا عندنا الديبي ديال الانترنت، بدات عندنا ديفلوبمون ديال لي اوتومات بروغرامابل وبدا عندنا لانسيرسيون ديال الالكترونيك في لي زوبجي ديالنا ولينا تشوفوا دي بياس الكترونيك في لي زوبجي. دونك هنا عطانا امباكت ديريكت على لو مارشي دو ترافاي وعلى لو مارشي ديال لي برودوي. ولات عندنا ان ديفيرسيتي ديال لي برودوي ولا عندنا لي برودوي كونسومابل كثار ولا عندنا كونكورونس في لي زوفر في لي زوفر ديال لي برودوي كونسومابل. وهنايا ولاو لا كونكورونس بارابور لي زونتربريز بور غاردي لو بار دو مارشي ديالو. دونك من بعد جينا كاتريام ريفوليسيون اندستريال اللي هي لاندستري 4.0. هاد لاندستري 4.0 لا بروميير فوا سمعناها ان 2011 كانت في هانوفر اون المون. هي كانت سيسيون زعما نوفيل جينيراسيون ديال لا ريفوليسيون اندستريال وما تتعنيش هي الديجيتاليزاسيون. الديجيتاليزاسيون سيسيون بارتي من لا ريفوليسيون لا كاتريام ريفوليسيون اندستريال حيت من قبل كانوا عندنا لي ماشين شويه بانال يعني تيديروا داكشي سور كوموند. عندي اكسيون عندي كابتور عندي اكسيونور وعندي يونيتي دو تريتمون وتيبقى هذا لو سيركل هذا ريبيتيتيف. ابري ما بقاش عندنا هذا لو سيركل هذا بالعكس شفنا ان نوفيل كونسيبت اللي كان فيه برودوي فيه اوبيراتور فيه لا ماشين فيه ترونسبور فيه الكليون هادشي كامل لي باغ الانترنت دي زوبجي. دونك اون غو عندنا 3 برانسيب في لاندستري 4.0. عندنا الانترنت ديال لي زوبجي، عندنا كلاود كومبيوتينغ وعندنا البيج داتا. هاد لي 3 برانسيب هما اللي خلاو هاد لا فيرسيون تسمى 4.0 تسمى لا كاتريام جينيراسيون اندستريال. واخا حدنا مزيان غندوزو نعرفو كل تيرم بوحدو. نبداو بالبيج داتا. البيج داتا هو واحد سيرفر اللي تيدير تريتمون ديال لي انفورماسيون فيا واحد سونتر ولا تيسمى داتا سنتر اللي هو غير ليسباس ديال لوكيباسيون ديالو 75000 متر
كاري سيتادير باش نقربكم اكثر تقريبا 10 ديال لي تيران ديال الفوت. وفاش نقول لي تيران ديال الفوت راه ماشي ديالنا، لا تنهضر على ديال بيرنافيو ولا ديال الكابنا. وخصك تعرف بلي غير الفيسبوك تيجينيري ليك 10000 تيرا اوكتي بار جور ديال لي دوني، 10 ديال المليون ديال لي جيجا في النهار، سيتادير كاباسيتي ديال 20 بيسي بورطابل بار جور. على انت فاش تبقى تلوح عليه تما في الطلابه ولا في التيفي ولا تبدا دير لي روشي على داك اللي فين تيسحبك تيمشي فين تيمشي غتبقى فين تيمشي. من بعد شفنا كلاود كومبيوتينغ اللي هي السحابه ديال لي دوني ولا لي سباس ديال ستوكاج ديال لي دوني اللي تنعرفوا بحال جوجل درايف ديال ميجا درايف داتا درايف. هادو كاملين سون دي سباس دو ستوكاج ديال لي دوني اللي تيكونوا ماسيف. صافي اللي تعني هاد لو تيرم هذا. Donc la troisième terme اللي بقينا هو الانترنت ديال لي زوبجي. الانترنت ديال لي زوبجي صافي ديال لا ميزون اون بلاس ان بلاتفورم اللي تتكون كوبوتيك. كوبوتيك سيتادير واحد الكولابوراسيون ما بين ليتر هيومان وما بين لو روبو، حيت ليتر هيومان عنده لا كاباسيتي دو بروندر دي ديسيزيون رابيد، تيقدر ياخذ دي ديسيزيون رابيد، ولكن تيبقى عنده ديما لو ريسك ديال لوبلي ولا لو ريسك ديال ليرور. با كونتر روبو تيدير لي زاكسيون بار اوردر، يعني تيدير لي زاكسيون كوم الفو و تيعطيك مايور ريبيتابيليتي و برودكتيفيتي. با كونتر ما تيقدرش ياخذ دي ديسيزيون رابيد. دونك هنايا الناس ديال سوبلاي تشين تيخدموا بلي اف دي. الاي اف دي هو راديو ريفيرونس ولا ديال لي كودابا. ناخذوا باغ اكزومبل مغزان تنشوفوا فيه مثلا لي غيونات، عندنا لي برودوي في لي غيونات، تاخذ انت البرودوي ديالك تمشي لاكيت باش تخلصو، تيدار سكان ديال الاي اف دي ديالو. هنا تتكون عندنا انجيستيون دو ستوك اوبتيمال مزيانه وديريكتومون تقدر تبارطاجي حتى لي داتا ديالك مع الفورنيسور ديالك، هو يجيري ا ديستونس البرودوي ديالك واش كاين باقي شحال باقي في ستوك عندك، الستوك مينيمال اي انسي دي سويت، وتياخذ لي ديسيزيون غير فيا دي لوجيسيال ولا ديال لو ار بي وبحال لي صاب اي انسي دو سويت ما تيدخلش فيه لوتر هيومان. باغ اكزومبل مثلا نشوفوا لوطوموبيل عندنا ان سين دو برودكسيون فيها دي فيكول دي كاز تيخرجوا مثلا من ديبارتمون موتوري تيدوزو البانتور تيداو تيديمونطاو ليهم دي بورت لي بورت ديالهم، تيمشيو نقدروا نخرج من عند لوكال ويمشي ان اوتر لوكال باش يدار البانتور ولا دار الغارنيتور ديال لي بورت، يعني نكبوا له لي فيتر يعني تاتاتات لي بياس مونتاج ديالو، وغيدخل يعاود يدخل عندنا في سين دو برودكسيون وغيجي ميم بورت لا كاس يعني فلور دو فابريكاسيون لو اف ديالها ميم كاس اللي تحيد منها البورت ومشى دار له الغارنيتور وغيرجع في ميم كاس. يعني خص يكون عندنا في نفس لو مومون يوصلوا في ميم بوست دو طرافاي اللي غيكف فيه الباب البورت من بعد ما كف فيه الغارنيتور يعاود يكف لاكاس وما تكونش عندنا ان اريت برودكسيون ولا اريت سان. وهذا كامل فيا زعما الانترنت ديال لي زوبجي، وهذا هو لافونتاج اللي جات به لاندستري 4.0. كاين عاوتاني تشوفوا لاندستري 4.0 كاينين في دي بوست كونترول اللي ولينا تشوفوا دي لونيت كونترول اللي تيعطيونا لي فاي، يعني تنوقف حدا البرودوي تنسكانيه بلونيت كونترول تيعطيني لي نون كونفورميتي اللي فيه فيا لونيت، وتسوغارد ديال لي دوني فيا لونيت ما تيدخل فيه لوتر هيومان. دونك شفنا لا بروميير ريفولوسيون اندستريال ولا دوزيام تروازيام كاتريام. Donc conclusion, عرفنا la première révolution industrielle وشفنا les personnes qui sont participées à la première révolution industrielle وهضرنا على la navette à vapeur، هضرنا على الموتور à vapeur، هضرنا على الفيروفيير، من بعد هضرنا على la production masse، هضرنا على اوريفورد، تايلوريزم، فورديزم و لو اس تي l'organisation structure de travail، من بعد هضرنا على الانترنت و ليفي ديالو لي زوتومات بروغرامابل في الاندستري اوتوموبيل، وعرفنا ليفي ديالهم كوتي ديال برودكسيون ديال برودكتيبيليتي و كاليتي. و لا dernier point هي كوتي روبوتيك وكوتي ديال الانترنت ديال لي زوبجي والداتا بيج داتا اللي ولينا عايشين بها. دونك هادشي كامل جوسكا ماتنون حيت هادشي انستونطاني ما عرفناش من بعد واحد 5 سنين 10 سنين شنو غنقدروا نشوفوا من بعد. دونك حد هنا استودعكم الله ونحاولوا نتلاقوا في لا فيديو لا بروشين فيديو، سينو ما تلوفناش نغاديو لو لين بيناتنا ونغاديو الكونتاكت بيناتنا، نبارطاجي معكم البوات ميل ديالي. كانوا عندكم دي كيسيون دي رومارك دي بوين بارطاجي نيزيتي با، خليو لين بيناتنا.